بس ودوي شوي خلصتها مليون يلا ألف مرة. ثلاثة. هذا 4 3 7. بسم الله. الله عليك يا ابو حميد. يا ابو دويش. خويي ابو علي والله. كم خد ابو دويش؟ 7، خد 7 حبات. سجلنا فيهم كم ابو دويش؟ ما انت باقي له مالت ذي. ها ابو دويش. مالت ذي ابو معاذ ما يعرف يلعب. شو؟ حجرتك ذي. هذا حجرتي ها الحين. يلا العب الحين العب. ادري ان الله اشرك. اصبر بس عاد اصبر يلا. يلا ضيع. 5. العب. روح ابو دويش. ايه روح. ابو علي لازم نفوز طلبه. هاي تفوز مسجلين فيكم 51. انت اسكت انت لا تدخل انت لا تدخل. ان شاء الله. اخر شيء الرجال ابو معاذ. يلا لعبت انت؟ اي لعبت العب. يلا راح. والله. يلا يا ضيع. روح العب. روح.